الذين أضلانا من الجن والإنس. سبحان الله. من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. سبحان الله سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا سبحان الله سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. سبحان الله. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. سبحان الله. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سبحان الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. سبحان الله. نزلا من غفور رحيم. سبحان صدق الله. الله العظيم.